السلام عليكم الدراري، صافا كلشي بخير. في هاد ستوري شباب غادي يكون شويه طوال، غنطلب منك تركز معايا مزيان باش نشرح لك كيفاش غادي تقدر تخدم ديجيتال، سواء هاي او لو ريسك. غادي تخدموا بلا اي مشاكل. بزاف ديال الدراري غادي يقول لك حنا كنخدموا ايباي، علاش داخل البوش مارك؟ جالس تركز معايا مزيان باش نوضح لك انت الصوره وتكون فاهم، لان بزاف ديال الدراري عندهم مشاكل ديال الديجيتال. فالدراري داخلين البوش مارك كاينين بزاف ديال لي ميثود اللي تقدر تخدم بهم، ما كايناش غير بوش مارك اللي غادي تقدر تليستي فيها. تقدر تفتح انت سيت وتشري دومين يعني دوت كوم وتحطه في ايباي. انا غادي نشرح لك اسهل طريقه اللي كيخدموا بها الدراري اللي هي بوش مارك، يعني ما غادي تحتاج حتى شي حاجه. غادي تكري اكونت وبلا في اي بي بلا حتى شي حاجه، غادي تقدر تكري اكونت وتليستي. انا غادي نشرح لك البلان كامل، جاست تبع معايا ستوريات باش توضح لك الصوره. صافي الدراري، صافا كلشي بخير. في هاد لا فيديو ان شاء الله اولا في هاد ستوريات غادي نشرح لكم بس ميثود باش تقدر تخدم لو اولا الهاي ريسك في الديجيتال. فبالنسبه لا ميم ميثود شباب راه غتخدم لك الا كنتي خدام فيزيكال فيرو. جاست تبع معايا هاد ستوريات مزيان باش تكون الامور واضحه. نبداو على بركه الله شباب، تبع معايا ستوريات. اخوان قبل ما نبداو غادي نشرح واحد البلان اللي صراحه بزاف ديال لي بوست كنشوفهم في فيسبوك، يعني بزاف ديال الدراري كيسوقوا بشي حوايج اللي هما ديجا ما كاينينش. اخوان خاصنا نتفاهموا على واحد البلان واللي هو باي بال وايباي صافي سالاو، فهمتيني؟ يعني ما تبقاش تثق بواحد غادي نعطيك ميثود باي بال غنعطيك كيفاش تطلعوا في ايباي. اخوان قول لي هو يخدم بها غير يخدم بها، علاش غادي يجي انت يبيعها لك؟ راه ما يمكنش الاخوان. يعني هو عنده الباي بال في ايباي راه غادي يخدم، غادي يدخل الدولار اللي ما كاينش. راه لا يعقل هو غادي يجي يبيع لك انت ميثود ب 500 ولا 600 درهم والباي بال من الفوق طلعوا في ايباي. فالدراري دائما الواحد يخدم بعقله، خدم عقلك. يعني شي حاجه كاينه راه كاينه راه باينه. كتشوف انت بزاف ديال الدراري اولا كلشي عنده مشكل في اخوان. دابا غادي ندوزو نشرحوا البلاتفورم اللي ديجا بارطاجيتها معكم. كنظن في شهر واحد اولا شهر جوج بزاف ديال الدراري صراحه داروا ريزولتس، سواء الدراري ديال ديجيتال فيزيكال اولا فيزيكال فيرو يعني البراندز. فبالنسبه لهاد البلاتفورم الاخوان الا كنتي كتخدم فيزيكال فيرو يعني كتخدم براندز، غادي دير الدولار ديال بصح، سواء ليستيتي في بوش مارك اولا جبتي البايرز اولا الترافيك اللي كيجيك في ايباي ديريكت دوزتيه للبوش مارك اولا الستور ديالك في بوش مارك، غادي تجيب سيلز في كلتا الحالتين. يعني الدراري ديال الديجيتال كذلك غتجيبوا سيلز. غادي نشرح لك البلان كامل، غير ندوزو الباسي ونبداو على بركه الله الاخوان. فالاخوان اول حاجه غادي دير هي غادي تدخل غتكتب بوشمارك دوت كوم، غادي يطلع لك هاد لاباج. عندك ثلاثه ديال الاختيارات، تقدر تكري لاكونت ديالك بالايميل بالفيسبوك وبالجوجل اكونت ديالك. شوف غتختار وحده من هاد الثلاثه، غتمشي كونتينيو وذ ايميل. غتكمل هاد لي زيتاب اللي هو فيرست نيم لاست نيم الايميل يوزر نيم، يعني غتكمل هاد لي زيتاب كاملين. وركزوا معايا الاخوان مزيان، كيف قلت لكم قبل فهاد الويب سايت اللي هو بوش مارك اولا هاد البلاتفورم اللي هي بوش مارك ما غتحتاجوش تخدموا بالفي اي بي 72. فعندنا يونايتد ستيتس عندنا اونلي 3 كانتريز اللي هما اليونايتد ستيتس كندا والاستراليا. يعني شنو غادي نخدموا اولا باش غادي نخدموا؟ لان الا انت في المغرب اولا اي كانتري من غير هاد الثلاثه ما غاديش تكريا لك لايكون. غادي تكمل هاد لي زيتاب وغادي يطلع لك الايرور هنا بالاحمر. فباش غادي نخدموا بنورد في بي ان اللي بطبيعه الحال غادي نخلي لكم ليا داونلود في لو جروب تيليجرام ديالنا. المهم غادي نكمل هاد لي زيتاب كاملين. ابري ما غادي تكمل غادي يطلب منك النيم. كيفاش غادي نجيبوا النيم؟ غنمشي لاس ام اس الاخوان، غنكتبوا اس ام اس 24 وغتختار الكانشو اللي انت خدمتيها في نورد في بي ان. يعني مثال خدمنا باليو اس اي غتكتب اس ام اس 24 اليو اس اي. داكور غيطلع لي الفيرست ويب سايت اللي هو هذا، غادي نخدمو وغادي يعطيني بزاف ديال لي نيم. انت عندك الحق تختار اي نيم من هنا. فبزاف ديال الدراري دابا غادي يسولوني الا خدمنا بهذا النيم وخدموا بها بزاف ديال الدراري واش غادي تسسباند الاكونت. كيف سبق لي قلت الاخوان راه ما كاين حتى شي مشكل وما كاينش سسباند بوش مارك. يعني غادي يخدموا بالسيم نيم. مثال نفرض مثال هذه دير كلوز غادي يعطيك هذا النيم. داكور غادي دير فقط كابي وغادي يجيك لو كود هنا مزيان، غتكونفيرمي الاكونت ديالك وغادي تخدم بخير. داكور انا غادي نشرح لك البلان اللي غادي ديروا في ايباي اولا كيفاش غادي نخدموا في ايباي. نفرض مثال لانك الا كريتي لاكونت في بوش مارك فالاخوان انا ديجا عندي هذا لاكونت، غادي نشرح لك كيفاش كتتم العمليه، كيفاش غادي دوز ترافيك اولا السيلز اللي غادي يجيوك في ايباي ديريكت للستور ديالك في بوش مارك. بالمناسبه الاخوان في بوش مارك كدعم الباي بال كيف شفتوا في الستوري الاولى. فديريكت مجرد ما كيدخل الباير كيخلص بالباي بال، يعني كانك خدام في ايباي. هذه هي اسهل ميثود بالنسبه ليا. كاينين دي ميثود سهل بزاف ما خاصهم شويه ديال الخدمه وخاصهم فيديو توضيحي. المهم مورا ما كرينا الاكونت ديالنا في بوش مارك غادي تجي غتقسم هنا في الجنب غدير سال وغتليستي البرودوي. الاخوان غادي نخلي لكم فيديو كيفاش غادي تليستي في بوش مارك. هي ميثود سهله، يعني غتسال اي تليستي البرودوي ديالك نورمال، يعني ويندوز 10 كي وغادي تليستي كيتانديكس هذيك الساعه، ماشي بحال ايباي يعني كتبقى تسنى حتى يتانديكس البرودوي. لا
بوش ماركت اندكس هذيك الساعه غادي دير كابي الايتم اللي ليستيتيه، وركز معايا مزيان في ميثود ليستين في ايباي. اخوان لا ميثود ليستين كالتالي، حنا ديجا مطلع ليا الكوست ديال السابتايتل $1، يعني حنا ماشي مشكل اللي طلع حتى 10 $20 ما كاين حتى شي مشكل. غتجي غدير باست اللين ديال الايتم اللي ليستيتيه في بوش مارك. انا هذا فقط تيست، يعني انت مورا ما ليستيتيه ولا شفتي الفيديو كيفاش غادي تليستي، غادي دير كابي الايتم اولا البرودوي اللي ليستيتيه في بوش مارك. داكور درناه في السابتايتل، غادي نهود ديريكت. هذا الشيء راه ساهل الاخوان، لي فوتو غدير هادشي راندوم وغادي تهود. بيبقى يكذب عليك الواحد دير لا كاتيجوري ديال الباك دير لا ما كاينش داكشي الاخوان. يعني انت ديجا موارمين الاكونت ديالك غادي تخدم نورمال. راه بزاف ديال الدراري ما عندهمش مشكل في الوارمين، عندهم المشكل كيفاش غادي يجيب دولار من ديجيتال، هو باغي يخدم ديجيتال مزيان. غدير باس عاوتاني اللي ديالك في هنا. الاخوان غادي نهودوا البرايس، وبزاف ديال الدراري كيغلطوا في هذه الخطوه اللي هي كيمشي كيدير فيكسد برايس على اساس انه مازال عنده الباي بال. لا الاخوان، فيكسد برايس كنا كنديروها فاش كان مازال عندنا الباي بال، اما حاليا كنخدموا باوتو اكشن. غتجي البرايس وغتكتب مثال جوج، حنا نبداو غير $2، كاين اللي كيبدا حتى ب 0.99 ما كاينش مشكل. وغتجي غدير سيل از لوت، ما ديرش بس اوفر، لان الا درتي مثال غنكوشي عليها باش نشرح لك البان كامل. الا درتي كذلك فيكسد برايس فبمجرد ما كيتشرى ما كتستافد لا من دولار، ولا الكونت ديالك كيولي في خطر، يعني في اي لحظه يقدر يتسباندا. والو عندك الفيدباكس عندك كلشي، راك بعتي ديجيتال وحاجه اللي هي هاي ريسك، مجرد ما كيدوز الروبو غادي تسبان داك الاكونت. هذه حاجه باينه. كذلك الا درنا بايت ناو برايس، فبمجرد ما كنكتب انا مثال ندير حتى $1000 وغندير حتى $1000 الاخوان وتشرى البرودوي ديالي غادي تسبان الاكونت. هذه حاجه باينه. الا درنا بس اوفر ودرنا اوتوماتيكلي اكسبت هنا ويخليوك ضروري خصك تكتب البرايس. مثال ندير انا $1000 هنا، وكذلك كنرجعوا يعني هاد ثلاثه ديال الخانات الاخوان كنرجعوا الاولى اللي هي مثال درنا فيكسد برايس. فهمتينا الاخوان؟ يعني الا كوشيت على هادشي كامل اللي شرحت لك انا ما ديرش هذه، ما تكوشيش على البس اوفر وغادي تخدم مزيان. المهم غادي نهودوا الاخوان، غدير سيل از لوت. انا غادي نشرح لك علاش ما خصكش دير هاد سيل از لوت. بزاف ديال الدراري كيقول لك ديرها ما ديرها. لا الاخوان، عمرك دير هاد سيل از لوت. انا غادي نشرح لك البلان وركز معايا مزيان. الا درنا هنا مثال سيل از لوت، مثال عندنا سيدي 250 كاين داكور. الا درنا 250 اشنو كنخليو الروبو يبدا يشك فينا، وحنا ديجا ما غاديش نبيعو في ايباي، يعني ما غادي تجيني حتى شي سال في ايباي. علاش غادي نزيد انا هادشي ونخلي الشك يدخل اولا الروبو يشك فيا؟ لا الاخوان، انا كيف قلت لك ما ديرش هاد بايت ناو برايس. هذه هي اللي كتخرج على بزاف ديال الدراري. راه نقدر نحطو انا تبع $500 ونضمنوا لك دابا غادي يتباع داكور $500 وحتى شي واحد ما مليستي ويندوز ايباي غادي يجي السال ضروري دابا ولا مورا 3 4 ديال السوايع غادي يجي السال ديالك. ولكن ما غادي تستافد لا من دولار لا من حتى شي حاجه. دائما بداها ب 0.99 $2. ما كتخليش الروبو اول حاجه يشك فيك، غير هو نطلب منكم الاخوان تكون موارمين الاكونت ديالك مزيان. كتبداها وهو ما عرفناش فشحال غادي نبيعوها. يعني مثلا انا نقدر نبيعها حتى €9000، ما يقدرش يحبس لي انا وديجا ما عارفينش بشحال غادي نبيعها. فدائما ستارتين برايس بوحده اللي ندير مثال 0.99 وليست البرودوي ديالي. ما تكونشيش على هذه الاخوان اللي هي البس اوفر، حيدها مزيان. غادي نهودو ديريكت. بطبيعه الحال هادشي راه عادي جانبي العمل، يعني غتكونشي على الدوميستيك ولا انترناشونال ريتون، غدير شركه الشيبين وغدير الانترناشونال شيبين. من هنا الهاندلين تايم 2 بزنس دايز، وغدير الانترناشونال شيبين بطبيعه الحال هنا، غتشيب الانترناشونال باش الحال هنا غتاكسكلودي سام كانتريز اللي بطبيعه الحال عارفهم ما غاديش يشريو من عندك. فهنا عندك البروموتد ليستين ما غادي تستافد منها حتى شي حاجه، لان بطبيعه الحال كيطلبوا منك فيكسد برايس. وهنا كيف قلت لك غادي نخدموا بالاوتو اكشن. فمورا ما كملنا هاد لي زيتاب غدير اخوان. صراحه طولنا بزاف في ستوريات، كنظن الامور كانت واضحه. خدموا الاخوان بوش مارك لان احسن بلاتفورم كتسمح للباير يخلص بالباي بال. اختاريت لكم السبب واحد كيف قلت لكم واللي هو الباي بال. يعني الا خيرنا الباير يخلص بلا كارت او لا بالباي بال غادي يختار الباي بال لان امن ليه واحسن ليه بطبيعه الحال. فكنظن الاخوان الامور كانت واضحه. ان شاء الله تسناو ستوريات جايين غادي يكون شرح الاذر ميثودز. كنظن شباب هذا ما كان ويش ذا بيست فور اول، اللهم يسر الجميع.